البنات ومرحبا بكم. نتمنى تكونوا كامل بخير وتكونوا بصحة جيدة. اليوم مسيت عليكم بالخفاف، كنت درتو هنايا نهار اللي صبت فيه الشتاء، alors قلت لا غير ندير حاجة تاع عجين، كنت درتو بالسانوج وجا كيما راكم تشوفوا ما شاء الله، يعني قدامكم جا واش نقول لكم الله يبارك. شهيتكم في الجنة ان شاء الله. حبيباتي اليوم جبت لكم مقتطفات نهار قبل ما نروح لدارنا واش ندير، يعني الحاجات الصغار، تعرفوا من داك الحاجات الصغار هما اللي يشدوا لنا الوقت. alors انا اللي كيديهم قبل ما نروح. هنايا استقهوينا بالخفاف، جا سخون الله يبارك، وشكون كيما انا محبي القهوة حليب وما يقدروش يستغناو عليها، ونقول لكم بصحتكم. bien sûr ما كملت القهوة تاعي اكيد نروح نحضر العشاء. bon انا العشاء كنت يعني كان قاعد لي فطور وعشاء la soupe، alors حبيت نزيد معها غير حاجة خفيفة. كانوا عندي شوية les escalopes de dinde قطعتهم باش نديرهم شاورما. هنا ما مارينيتهم ما حتى حاجة، ما خليتهم 4 سوايع على la moutarde لا والو. استعملت هاد les escalopes هادوما قطعتهم هكذا ودرت لهم épices شاورما، درت لهم vraiment كثرت لهم شوية ملح فلفل كحل، هذا ما كان ما تزيدوا معاهم والو parce que قاصحين شوية هاد les épices، وشوية تاع الثوم bien sûr. هنايا كيما كنتو تشوفوا دبلتهم شوية مارغرين شوية زيت، وكنت قليت هنا واحد 4 حبات بطاطا هذا ما كان، ودرت في البلاطو ملحت هذيك البطاطا ودرت لها شوية épices تاع شاورما، ودرت هذيك الشاورما تاعي هنايا. ماشي كيما مالفا نمارينيه genre نحطو في فريجيدير 4 سوايع يشرب كامل la marinade، هادو تمتم. و surtout كي يكونوا عندكم هاد les épices تاع شاورما يسلكوا بزاف بزاف vraiment، كي تحبوا تشروهم خيرو شموهم، يعني خيرو النوعية المليحه. هكذا كيما راكم تشوفوا نحطو في le plateau تاعي. شفتوا كي يكون عندكم من داك العشاء تتهناو. انا كي ندير les soupes ولا حاجة تاع مراقي toujours ندير فطور وعشاء. هكذا زدت شوية فروماج اختياري، نتوما تحبوا ديروا تحبوا ما ديروش، انا برك حبيت نشارك معاكم. حطيته à part وجبت l'appareil تاعي اللي فيها كاس تاع الحليب كبير وفيها زوج حبات بيض، شوية ملح، شوية فلفل كحل، شوية épices شاورما باش نقعد في نفس الذوق، وكان عندي شوية شيدر رابيت لها من الفوق. انا هذه نعتبرها خير من la béchamel، على la béchamel مين داك نديرها، mais كي ندير هكا gratin épicé genre نزيد له la béchamel راح نحسو بزاف ثقيل. هكذا كيما راكم تشوفوا ندير l'appareil تاعي من الفوق، زعما داك البيض راح يحكم لي le gratin تاعي، en plus de ça داك الحليب ما يخليش الغراتان تاعي يجي ناشف، يسلك يعني تمتم خير من نقعدو بزاف في الكوزينة ولا على وقفه، يعني تحضري الطبق ديالك. هكذا انا نحب كي نديرو une soupe نحب نرافقها بغراتا ولا حاجة خفيفة برك لي ما تشدليش اليد. هكذا كيما راكم تشوفوا دوك انا واش راح ندير، راح نحطو في ال four يطيب. وكانت عندي pâte feuilletée، bon كنت درت عجينه من قبل تسمى قسمتها وقعد لي هذا ال morceau الاخراني، alors جبدتو خليته bien sûr décongelé. نعطيكم نصيحة، ما نفتحوش la pâte feuilletée بالفارينه، كاين بزاف اللي يفتحوها بالفارينه صح تنجح، mais افتحوها بالمايزينا، تحبوا زيدوا لها غير مغرفه فارينه ما عليه. عبالكم كي تفتحوها بلا مايزينا رايحة la maïzena تعاونكم بزاف في ال feuilletage، يعني la pâte feuilletée تطلع لكم مليح وحد تعاونكم كيما نقولوا في هذاك التقرميش. و bien sûr عمرنا ولا نديروا la farce تاعنا هكذاك من الفوق باش ما تجيناش هذيك la couche اللي تجي شغل ملحمة شغل معجنه، باش تجينا كامل تقرمش لازم نمسحوها هكذا بالبيض. ودرت la farce تاعي، كانت عندي هنا شوية تاع تشكتوكه، زدت لها شوية تاع ال thon هذا ما كان، وندير غير في الوسط bien sûr ما نديروش في les côtés باش يتلصق لنا وباش الحشو تاعنا كي تتنفخ ما يخرجلناش كيما راكم تشوفوا. وهنايا نزيدها شوية تاع فروماج اختياري ماشي لازم، صدقوني تاكلوها هكذاك وحدها بلا la farce بنينه، surtout كيما قلت لكم افتحوها بالمايزينا خير راح تجي خفيفة وتمتم هذاك ال feuilletage رايح يتور، يعني كيما نقول هذاك التوراق راح يطلع بالخف. انا زدت لها شوية تاع شيدر هكذا، تسمى ما وقفتش بزاف في الكوزينة غير حاجة تمتم. هذاك l'emporte-pièce طبعت به قلب الاول وزدت هنا في القلب الثاني هكذا كيما راكم تشوفوا. عباكم من داك نديرها carré، من داك نديرها شغل des chaussons، من داك نديرها شغل هذيك كوكا couvert، كل خطره كيفاش. alors هاد الخطرة لقيت هذاك l'emporte-pièce عليه قلت ولا غير ندير به اليوم حاجة، وزدت خططتها هكذا بالموس باش تجينا كيما تاع برا هكاك شغل فيها هذوك الخطوط. و bien sûr ندهنوها من الفوق بالبيض، واللي تحب تدهنها بالصفار تدهنها. ها مليك جاتني هذيك العجينة زوج قلوبه، وان شاء الله قلت السمانه الجاية نزيد نخدم quantité ونخبيها في الفريجيدير. نحب انا تاع الدار خير من تاع برا bien sûr. هاي ليك هذه هي الكوكا تاع القلب تاعنا مع la soupe ديالنا. هذه هي يعني كان عشاء خفيف في البرد، هذا الشيء اللي غير حاجة سخونة حاجة دافيه، و surtout كي تكون عندنا هكا حاجة في الدار مكونجلينها ولا نجبدوها يعني تسهل علينا. عبالكم انا نكون شغل هكا نجري ندير الحاجة باش نوجد روحي، وغدوه من داك ان شاء الله نروح لدارنا. هاوليك الكغاتان تاعي، bien sûr دخلوه يكون ال four تاعكم سخون كيما تعرفوا. جا ما شاء الله. تحبوا تحمروه نتوما، حبوه حمروه اكثر، انا ما نحبوش محمر بزاف، هكذا نحبوه. هذه هي، قلت لكم هذا هو عشانا تاع اليوم. راح نقسم لكم الكوكا تشوفوها، كوكة القلب هذه اللي نهديها لكم يا حبيبات قلبي. هاي لك تجي تتفتت، قلت لكم تفتحوها بالمايزينا، يعني راح تزيد تعاونكم بزاف بزاف بال feuilletage عفوا. وما نبلاطيوهاش بزاف كي نفتحوها باش تجينا هكذا منفخه وتجينا لداخل مرقه مليح مليح، وتجينا تتفتت كيما تاع برا. هاي ليك كيما راكم تشوفوا هكذا. هذا هو عشانا تاع اليوم، ربي يدومها ان شاء الله نعمه ان شاء الله، وربي ان شاء الله يحفظها من الزوال. Bien sûr كملت هنايا، غسلت هذوك الماع اللي كانوا عندي. Alors واش رحت درت، كانت الساعة 7:30، حنا نتعشاو بكري surtout في الشتاء. كان الزوج تاعي جاب لي شوية الكاكاو وشوية تاع المايزينا، يعني الدوزان شوية اللي كانوا خاصيني قبل ما نروح. كانوا هاد العلب هاد les boîtes تاعي مقيين، alors درتهم كامل اللي كانوا في les sachets، فرغتهم في البايط. انا نكره الساشيات، الحاجة اللي نكرهها هي الساشيات، نحب نديرهم هكا في les boîtes، نديرهم في المنظمات ونخليهم في البيفي ونقسمهم تاع الحلوة وحدهم وتاع l'alimentation تاع كل يوم باينة وحدهم باش يكونوا منظمين. يعني الحمد لله دوكا جوغ كاين تاويل نقدروا نستعملوا. وهاد العلبة هذه كانت فيها قاعد لي شوية تاع الكاوكاو مرحي ومحمص، كان يعني في باطه كبيرة كيف كيف فرغتو هكذا في باطه صغيرة. هذاك noix de coco تاني درتو في علبة واحدة اخرى كيما راكم تشوفوا. يعني نقصت على روحي، شفتوا من داك هاد الحاجات الصغار يشدوا اليد. Alors انا ما حبيتش حتى نجي من دارنا باش نديرهم، قلت نسلكهم مادامني في الكوزينة. وانا هذيك la maïzena كانت معمره نص، زدت كملتها. وانا toujours نستعمل هاد المنظمات، راهم خاصيني كي نخرج ان شاء الله. Bien sûr راح نزيد نشري غاليين، en plus de ça يرفدوا bien، يرفدوا بزاف مليح، و même المنظر تاعهم يجي شباب، يرفدوا وما يشدوش البلاصة. هذه الحاجة المليحه فيهم. هذاك ال côté ال rose درت فيه نعناع يابس لاتاي، ال côté كاين درت فيه noix de coco. يعني كاين الاخرين راهم معمرين، هادوما اللي غير على اليد. هذا ما كان. هذاك ال paquet تاع المقارون ما لقيتش فاش نديرو. عندي الباطه تاع المرمز هنا، دقيق محمص يعني من المولود الطمينه. وهذا الطعام تاع الشعير اللي راني نطيبو بزاف بزاف هاد السمانه الاخرانية، يعني ملي كانت بعثوا لي عجوزتي tellement عجبني وليت نشريه نطيبو. وهاد البايط صغار هادوما تاع la vanille خميره الحلوة مازال ما كملتها. وانا كان جاب لي تيزانه والقرنفل درتهم في la boîte تاعهم، هذه درتها spécial تيزانه، انا نخلطها يعني تيزانه مع القرنفل نحطهم كيف كيف هكذا باش كي نجي حنطيب تيزانه يعني يجوني على اليد كيما قلت لكم هكذا احسن من الساشيات. وهنا داك نص paquet، كيما تشوفوا نص paquet تاع طعام كنت نصو درتو في الباطه ونصو قعد لي هكذا، خلاصوا لي les boîtes. Alors حكمت هاد المسيسكات هادوما اللي مخدومين spécial les sachets ولا les paquets، كانت شراتهم لي اختي ربي يحفظها، شرات ليها للدار اللي عندنا وكيعجبوني. Alors شرات لي منهم يجوا 6 في ال paquet ولا غير هايلين، يكون عندكم هكذا paquet ولا شكاره ولا juste تغلقوا بها. هذا ما كان. هنا كان الزيت، زيت زيتون والكرموس كانت خلصت لي كيف كيف، كملت عمرتها هكذا باش كي نجي نلقى كلش نقي. وهذوك les boîtes شللتهم مليح بالماء، دوك راح ندير لهم هنايا رغوه. وهنايا هذاك l'étagère تاعي هذاك كل يوم لازم نجوز له، ندوز له كامل بجافيل، نحيت هذوك les éléments كامل اللي كانوا من الفوق هكذا، مسحته bien بال javel. ورحت ال bouilloire ديالي كيما نعرفوا كي نسخنوا فيها بزاف الماء راح دير لنا ال calcaire. Alors انا الطريقة اللي نديرها وتحبوا يعني نقولها لكم، واش ندير، نعمرها بشوية ماء ونستعمل خل الكحول ضروري، ما نديروش خل épicé تاع القارص ولا تاع الزيتون، لا لا، هذا تاع l'alcool منظف ومطهر، en plus de ça مليح بزاف بزاف هكذا لل calcaire. نكمل يعني ندير قيس نص كاس ماء والباقي كامل نعمرو خل، ولا ندير قيس كاس تاع الخل هكذاك، ونشعل ال bouilloire تاعي ونخليها تغلي لي مليح مليح هكذا كيما كنتو تشوفوا هكذا حبيباتي. Bien sûr نرمي هذاك الماء ونزيد نشللها مليح مليح بالماء بارد هكذا، يعني نبقى نشلل فيها باش نحي كامل هذاك الضباب اللي لداخل، حتى من برا نحب نمسحها بالخل، يعني الخل يبرق لنا الحاجة. هاي ليك ونخليها مفتوحة تتهوى لي مليح حتى تنشف لي. وهنايا هذاك l'étagère كيما يقولوا لا غلبك الضيق، bien sûr نغلبوه بالتعليق. انا هاد l'étagère هذا كنخدمو للزوج ديالي، ندير فيه غير الحاجات اللي نسحقهم كيما رشتو les chopes تاعي، السكوريه، المغارف صغار تاع القهوة حليب، القرعة ديالي تاع الماء، الباطه تاعي تاع التيزانه اللي ما تخطينيش، ودايره تحتو هذاك المنظم تاع الكؤوس هذاك، ودايره فيه زوج كيسان. كي نروح لدارنا نخلي له زوج برك هكذا باش ما يجبدليش كامل الكيسان كيما راكم تشوفوا هكذا. يعني في 10 دقائق ولا ربع ساعة كنت كملت. وهذوك اللي غسلتهم خليتهم هكذا يقطروا لي، نخلي الحالة نقية. وهادو مالي تاع الحاجة على اليد، يعني نخدمها وانا واقفة باش bien sûr نربح الوقت. مع الاخر راني نمسح بهاد les extraits هادوما. bon هادوما كيما تعرفوا ماشي سانيبون، هاد الزيوت العطريه هادوما هايلين. انا هذا راني نستعملو هاد الايامات تاع العنبر. bon ماشي عنبر عنبر هذاك القاصح، mais هذاك العنبر du parfumé شباب، نمسح به تقعد يومين الدنيا تريح. bien sûr كي نكمل كل حاجة نطرف نروح نغسل سناني بهادي. دوكا راني نستعمل سيغادون، هادي ماشي fort بزاف، مليحة، اي خلصت لي دوك نشري واحدة اخرى. ونستعمل هذيك brosse à dents كحلة تجي معاها. واني نستعمل هذا المبيض هذا، ان شاء الله نتكلم لكم عليه. و bien sûr هنايا في السهرة نروح نحكم بلاصتي ندير كيما كنت موجده هنايا les crêpes من قبل، alors طيبتهم برك. هذا ما كان، انا نحب les crêpes roulées هكذا، ولا الزوج تاعي يحبهم تقليديين كيما شفتهم carré مع حبيبه تشينا. كان عندي شوية تاع الجوز، و bien sûr ما ننساش التيزانه تاعي، ندير هذيك tranche de citron. en plus de ça c'est un détox. هاي ليك هكذا، ربي يدومها نعمه ان شاء الله، وربي يبقى علينا وعليكم ان شاء الله ستر، ويبعد علينا ان شاء الله ربي كل حاجة ماشي مليحة، وخاتمتها مسك وحلاوة، وربي ان شاء الله يحليها عليا وعليكم ان شاء الله. هاي ليك حبيباتي هنايا نوجد هكذا، دوك نحط كل حاجة في le plateau ديالي اليومي الليلي هذا اللي نخليه، ونقعد نشوف la télé. bien sûr انا التلفزيون يصح لي غير في الليل، ما نشوفش كامل في النهار، عندي حاجات واحد اخرين نديرهم. انا هاد الايامات غير مع الكوريين، ما على باليش علاه ندير هاد الفيلم تاعي هذا الكوري، نشوف la télé وناكل حاجة حلوة bien sûr، وبالعقل بالعقل حتى نكمل التيزانه. نقول لكم وصلت نهاية الفيديو، دوكاتيك هكذا نرقد بكري باش نوض الصباح نروح لدارنا. نقول لكم تهلاو في روحكم، تهلاو بزاف بزاف في صحتكم، ما تنساونيش j'aime، خلوا لي commentaire، وسلام.